नहीं, kita yang salah nasi. Terima dia aku. On bağır ama ne mikrofonu bağırması. Sadece sen tutsana que può. Ai, ai. नहीं जाओ बच्चा नहीं जाओ गिरो से हाँ भाई वो सारा के Ya diyorum. यार फोटो पैसे में से ना पागो टेंशन 50 लाख रुपए एक नो सी Let's do it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم وهو ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.